ابو نضال اعطيني بالكردي مرحبا يا حلوة اعطيني رقمك. مرحبا رندك كرة كمان خوب مدى. ما بعرف انا اذا صح ولا لا، اكتبوا لنا بالتعليقات. لفظتها يا صح. جماعة مزبوط، انا ما بعرف بالكردي صراحة، اذا مزبوط اكتبوا لي بالتعليقات. اعطيني باللبناني. صباح الخير معلم، ممكن تاخذني على الجواني؟ bonjour ريس، فيك تاخذني مشوار لجوا؟ صح صح. مقبول. اعطيني بالفلسطيني. اذا لقطتك مع حبيبتي سوف افرجيك نجوم الظهر. اول شيء فلسطين لازم تاخذ وضعية شوف ولا هسا بس امسكك مع حبيبتي بتعرف شو بسوي فيك؟ إيه. بطخها. صح. طخك. بطخها. بيعرف. اعطيني بالعراقي. سوف اذهب مع حبيبتي لكي افطر ولكي اتغدى ولكي اتعشى. بدي اروح ويا حبيبتي نتروق ونتغدى ونتعشى. يعني نتروق ايه بس نتغدى. نتعشى.